سلام خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن حال يا ربي. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. المهم الحباب ديالي، جيتكم فيديو جديد، فيديو اللي هو زوين، وكنتمنى انكم تفرجوا فيه وتبارطاجيو القناة ديالي فضلا وليس امرا. المهم الكبيدات ديالي، هاد النهار غادا نشارك معكم ان شاء الله المشتريات ديال العيد اللي شريت لبنتي. ومن طبيعة الحال ما نسيتش راسي تاع انا، بالحكم راني دوزت واحد الفترة صعيبة ديال المرض، الحمد لله والشكر لله انني بشوية بشوية غادا كنتجاوزها. راكم عارفين اخوتي الفترة ديال الوحم دازت عليا صراحة صعيبة، وباقا واحد شوية باقا كنحس بواحد شوية ديال التعب، بالحكم اخوتي انا عندي فقر الدم، فقر الدم طالع شوية، داكشي علاش اخوتي كنحس بالعيا بزاف. وقلت البارح مشيت تقديت لبنتي هاد الحويجات، تقديتهم اخوتي من عند محل واحد اللي كنكسي من عنده بنتي كل عام، وفي اي مناسبة كنكسي من عنده بنتي. ما كنقدرش اخوتي نبقى ندور بزاف لحقاش كنحس بالعيا وما كنقدرش، ما كنتحكمش في راسي. المهم كنمشي يعني عند شخص واحد، اي حاجة بغيت نتقداها كنتقداها من عند انسان واحد وصافي، وكنرجع في حالاتي. المهم هذا الفيديو صورت لكم اخوتي البارح، ولكن مع كانت العشية وبيت نعاس عندي ما فيش الضو زوين، يعني ما جاش، يعني جا داكشي كله يعني كيبان مضبب. هادشي اللي كاين اخوتي، بلا ما نطول عليكم دابا غندوز نشارك معكم اللبسه اللي خديت لبنتي على قد الحال اخوتي وعلى قد الجيب. هادشي اللي غنقول لكم، قالك لا يكلف الله نفسا الا وسعها. المهم انا غادي نشارك معكم داكشي اللي خديت ليها، وكنتمنى هنا الاعجاب ديالكم ونتمنى تقبلوا عليا. المهم ما نطولش عليكم في المقدمة اختي. المهم ها المشتريات اخوتي، نبداو على بركة الله. المهم نبدا لكم باللبسه هي الاولى. ها انتم اخوتي اللبسه اللي خديتها، كاين اللي غتعجبو كاين اللي ما غتعجبوش. المهم كل واحد كيمشي على حسب الذوق ديالو اخوتي، حتى واحد ما كيمشي بذوق الاخر. المهم هاد اللبسه اللي خديت لها جوج pièces، deux pièces ها نتوما. المهم خديت لها هاد الكسيوه اخوتي، ملي كيتلبس الجيلي اولا التريكو ديالها الفوق كتبان بحال اللي تريكو وصايه. المهم هاد اللبسه اخوتي راه شفتها فواحد la page في اليوتيوب وعجبوني، وقلت لا لقيت بحالهم غناخذهم. المهم يعني كاينه غير الصايه والتريكو وال body لتحت في البيض. المهم انا ما لقيتش هاد الشكل اللي شفت ما لقيتش، ولكن لقيت هاد الشكل هذا. هانتوما الكسيوه راه زوينة البنات، ها هو التريكو ديالها. هانتوما اخوتي التريكو ديالها كيفاش كيجي، الصراحة حمقاتني انا اللبسه وعجباتني واقتنعت بها. ها نتوما، والمحل اللي كنمشي نتقدم من عنده حويجات زوينين. شي مرة ان شاء الله نمشي، الا مشيت لتما نتقدى شي حاجة نبارطاجي معكم المحل ديالو ونشارك معكم اللبسات اللي عنده. الصراحة عنده داكشي زوين، وكيجيب شي حاجة اللي نقية وشي حاجة اللي qualité، فهمتي؟ يعني ما كاينش داك التخربيق ولا هذا. والله العظيم البنات تيعجبني انا المحل ديالو. هانتوما نوريكم اللبسه كيفاش كتجي. هانتوما خوتي، المهم كتبان بحال الشكل ديال التريكو الصايه. هانتوما كتجي اللبسه البنات، انا غنحط لكم التصويره فاش لبستها في ال miniature. هانتوما كتجي على هذا الشكل الحباب ديالي. المهم اللبسه يعني اقتنعت بها وانا عجباتني، وخديت ليها البنات معاها les bas في البيض. هانتوما خوتي les bas خديت ليها les bas ماركة زوينة، حيت فايت لي يعني شحال من مرة كناخذ ليها les bas ودغيا كيتخسروا. هاد المرة حاولت، حيت كانت نصحتني واحد الاخت بواحد المحل، قالت لي عنده les bas اللي هما زوينين و qualité وكيصبروا شوية. هادو كنت كناخذهم اخوتي غير من عند واحد السيد، يعني كيتيريو بحال هكا، ولكن كتلبسها لبسه وحده ولا جوج لبسات غير كتصبن المرة الاولى صافي كتولي خايبة، كتولي مرخيه بزاف. هذه خوتي راها qualité وزوينه. فيها واحد الشبيكات اللي هما خفاف ما غيبانوش لكم مع الكاميرا. هانتوما خوتي خديتها لهادي في البيض وراني قيست لها اللبيسه، جات الصراحة كتحمق. وهانتوما خوتي خديت لها سبرديله، سبرديلات عندها، ولكن اختي عندها وحده في الكحل، وفاش كنت غنسافر في العيد خديت لها سبادريه في البيض، ما انتبهت سبرديلتها باقا جديدة، راه لبستها لها اليوم المدرسة، باقا جديدة، يعني لبستها فاش كنا غادي مسافرين صافي، وتما ما لبستهاش بزاف، يعني بقات زوينة. انا ما رديتش البال وعاودت خديت لها سبرديله اخرى، قلت ماشي مشكل راها تبدل بيهم، هذه طالعه شوية والاخرى اللي عندها هابطة. هانتوما خديت لها شكل اخر، ماشي مشكلة تبدل بيهم، واكثريه دابا البرد جاي غتولي تلبس غير سبادريات. هانتوما ما يبقاش الدرك غير على وحده، حيت دغيا كيتقشروا من هنا من القدام. المهم هاد المرة خديت لها سبادريه اللي زوينة وتصبر ليها، وعندها وحده في الكحل، الله يجعل البركة. انا كنت فكرت هذيك السبرديله اللي عندي كون خديت ليها صباط من احسن، ولكن ماشي مشكل، حتى السبادريات كيتستغلوا في البرد بزاف. هانتوما خوتي هذه هي اللبسه اللي خديت النعمة، خديت ليها معاها سبرديله، وصراحة جاتها اللبسه غزاله البنات، وضروري من هاد التخربيق اخوتي هادو. خديت لها هاد المقيبطات ومعاهم الباندات، هادو خوتي راه غاليين، يعني حتى شي حاجة ما بقات رخيصة سبحان الله العظيم. خديت لها هاد المقيبطات حتى هما في اللوان كيمشيو لها مع اللبسات اللي عندها. وخديت لها خوتي الباندات، هانتوما راه حلاتهم، هانتوما نوريهم لكم بحال هكا، ها هما هاد الباندات اللي خديت ليها. وخدات هذا اللي صراحة شافتو عند بنت جارتي وبغات بحالو خداتو. ودابا خوتي كملت لكم اللبسه ديال النعمة، غندوز للبسه ديالي انا. المهم اخوتي انا خديت لبسه عادية على قد الحال، لحقاش اخوتي ملي بغيت نسافر في العيد راني خديت البيجامات بالزايد، وخديت البيجامات بالزايد، وخديت الفولارات، مهم وخيطت بيجامات، يعني شريت وخيطت في نفس الوقت. يعني دابا خديت غير بيجامه عادية، مول الدار قال لي ضروري تاخدي شي حاجة لك نتيا، صافي ودرت له خاطرو وخديت واحد البيجامه بالفولار ديالها. هانتوما اختي سمحوا لي على التخرشيش، هانتوما خوتي. المهم خديت هاد البيجامه ثوبها بارد وزوين، هانتوما خوتي الشكل ديالها راه زوين، وباش عجبتني انا جاتني مريحه بزاف وعريضه. هانتوما الشكل ديالها تيحمق، واللوين صراحة جا معايا غزال. هانتوما لبسها خوتي بالصحة والراحة، والله يسهل على اي واحد يفرح وليداتو ويفرح راسو، راه حتى شي حاجة خوتي ما دايما. هانتوما خديت هذه، المهم راها طويلة خوتي، وانا كيجيو معايا البيجامات الطوال على البيجامه قصيرة. المهم خديت هذه في ال marron وفيها الكحل والباج. المهم وخديت ليها انا من هاد الزيوفه اولا الفولارات اللي خارجين دابا، راه كلشي تبارك الله شرا منهم، وصراحة كنت حاقراهم انايا، قلت ماشي شي حاجة، ولكن مني خديته الصراحة عجبني. انا غنجربو معاكم دابا، صراحة حتى هو جاني زوين وفتح ليا البشرة ديالي. هانتوما خوتي جا تبارك الله غزال ما شاء الله اختي، لبسوا بالصحيحه والسلامة وطولة العمر ان شاء الله. هانتوما خوتي هادشي اللي خديت هو هذا اللي شاركت معكم هادشي. المهم الحمد لله على كل حال، مازال ان شاء الله مقبلين على الولادة، غادي نشريو ان شاء الله بيجامات ديال النفاس، غناخذوا بزاف ديال الحويجات، ما كاين لاش دابا نضيعوا الفلوس غير هكاك. والله اخوتي راني عندي البيجامات وفي الدار راكم عارفين كتلبسي اللي كان، حاجة وحده ملي كتكوني غاده خارجه ولا كتكون شي مناسبة كتبغي تلبسي شي بيجامه اللي تكون زوينة. وبالحكم انا كيف ما قلت لكم ملي سافرت في العيد الحمد لله خيطت بيجامات، شريت البيجامات، يعني راه ما نقولش لكم نتوما هما اللي الخير وكل واحد خيره في دارو، غير كنبغي نقول لكم داكشي اللي في قلبي وداكشي اللي كاين. صافي الحباب ديالي هادشي اللي كاين اللي هو هذا اللي خديت. وبالحكم اخوتي خديت لبنتي الكتوبه، خديت ليها كلشي، خديت ليها الشكاره، المهم شاركتها معكم. ولكن اخوتي شاركت معكم الكتوبه، شاركت معكم التغليف ديال الكتوبه، ولكن داك الفيديو تمسح ليا. المهم راني شاركت معكم الفيديو فاش ديت بنتي للمدرسة وهذا ما كان. المهم الكبيدات ديالي، الا عجبكم الفيديو ما تنسونيش من واحد ال like والاشتراك في القناة وشي تعليق تحفيزي، وشكرا لكم بزاف ودعواتكم معايا بالخير، وتهلاو ليا في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي.